السلام عليكم ملوكاتي، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. نرحب بكم كامل في قناتي وقناتكم. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم مشترياتي البسيطة المتنوعة اللي شريتها للمطبخ، خصوصا العيد الاضحى المبارك. على بالكم بلي راهو على الابواب، وهاد المشتريات كنت شريتهم من محل ميسوني اللي كامل تعرفوه. راح نخلي لكم جديد ديالو في اخر الفيديو، تعرفوه هكذا بلا ما تشقاو، يعني واش كاين جديد تما. صراحة انا مضروبة على المعن، ولو كان ما شريت هاد الخطرة المعن كنت راح نموت. هذه هي. اذا نبدا لكم بهاد l'assiette اللي vraiment قتلتني وعجبتني بزاف. كما راكم تشوفوا جاي الشكل تاعها دائري وجاية متشرشفه في الطرف كما راكم تشوفوا، جاية تاع زجاج، جاية ثقيلة هايلة، عجبتني بزاف. السعر تاعها يدير 60,000. هي généralement تجي les cakes ولا les génoises، mais انا حبيت ندير فيها الحلوة هكا، يعني تجي présentable، خاصة كي تحطيها هكذا يعني تبان هايلة. هذه هي. وقلت لكم عجبتني كي جاية شوية كبيرة. تاني شريت هاد القرعة تاع jus، جاية تاني تاع زجاج، عجبتني. كاين فيها deux motifs، اني حنخلي لكم الصور تاعهم في اخر الفيديو ان شاء الله. عجبتني، جاية ثقيلة، جاية متحوفه، même كلي الفم تاعها الفوقاني جاي شباب. وتاني باش نكملها ولا يتكمل معاها ال service كلي تبان jus بكيسانو، شريت لها كيسان جايين simples هامليك، تاني عجبوني بزاف. هذيك القرعة دير 35,000، وهاد الكيسان انا كنت déjà عندي منهم mais شوية صغار عليهم. هامليك هاني وريت لكم هنايا، هادوك انا دايرت لهم spécial dessert. كي لقيت هادو ما حبيت نديرهم spécial ال jus. كيما راكم تشوفوا هادو ما يديروا 6 ب65,000. هذه هي 6 ب65,000، mais الحجم تاعهم مليح وتاني يرفدوا كمية لاباس بها. هنايا وريتهم لكم هكا عن قرب. وهنايا هاد القرعة ولا هاد la bouteille، هادي هي la marque ديالها. كما راكم تشوفوا هاد la marque هايلة، هادي ماركة تركيه على ما اظن. هذه هي. وتاني شريت هادوما اللي كنت عندهم شحال هما في بالي، كنت حابة نشريهم في العيد الصغير وكتب ربي هذا وين شريتهم. هادو الفوارات اللي جايين صغيورين، هادوما spécialement ديروهم الحاجة معسله، خاصة المقروط ولا هكا، يعني حاجة معسله تحطوها هكا تجي ولا غير بزاف شابه. هما يرفدوا حاجة قليله، même زعما ديروا بوس ولا تمسو هذاك تحطوه هكا تجي présentable بزاف. شريت منهم زوج هدايا، هادوما يديروا 20,000 الوحدة. هامليك راح نفتحهم لكم في زوج، يعني انا en même temps باش ن vérifier اذا مكسرين اذا لا لا. هامليك كيفاش جايين، وكلي الحجم تاعهم جاي صغيور، هذا فاش يعجبوا. وتاني ما يرفدوش يعني كمية، يرفدوا واحد 6 حبات maximum. وتاني بالنسبة للاواني واش شريت، تاني شريت هاد les bols، les petits bols كما راكم تشوفوا جايين صغيورين، عجبني الشكل ديالهم، جايين شكل carré ويرفدوا كمية لاباس بها. يعني هادو ما يديروا 3 ب20,000، وانا شريت 4، يعني 7,000 الوحدة. كي تشري 3 ينحي لك هذيك الألف راك. قلت لكم هاد المشتريات شريتهم كامل من محل ميسوني، هذوك اللي عندي بزاف وانا partager معاكم، يعني normalement ان شاء الله كامل تعرفوه. وثاني وش شريت، j'espère ان شاء الله ما تملوش من الفيديو، ان شاء الله ماهوش طويل. وشريت تاني هاد les assiettes اللي كانوا خاصيني vraiment، كنت كل خطره نجي نسقي هكذا نحصل، parce que هادوما اللي جايين ovales كلي يرفدوا. وتاني خاصة تقدروا ديروهم الحلويات، يجوا شابين كي تحطيهم هكذا. هادوما يديروا 20,000 الواحد، شريت زوج كما راكم تشوفوا، جايين اللون تاعهم في ال blanc ماشي في ال blanc cassé كما راهو يبان في la caméra. يعني مشتريات بسيطة حبيت برك نشاركها معاكم. وهادو les plateaux، هادو هما اللي داولي عقلي، هادو لو كان ما شريتهمش نموت. هادو ما كاين في ال noir وكاين في ال bleu nuit. دوك نخلي لكم هنا التصويره باش تشوفوا الموديل تاع ال bleu nuit. mais انا كنت حابة بزاف ال bleu nuit، عجبوني، mais جايين شوية صغار على هادو noir. وشوفوا la qualité تاعهم هايلة. هاي ليك جايين هامليك ال bleu nuit كما راكم تشوفوا. قلت لكم هادوما انا شريت زوج يديروا 85,000 الوحدة، يعني هكذا تحطي فيهم service تاعك تاع القهوة، vraiment يجوا تحفة، يجوا classe بزاف. شريت تاني هاد البقراج تاع الحليب، كما راكم تشوفوا تاني شباب بزاف، وسمتو اللي راح تدوخكم يدير 40,000 برك، و la qualité تاعو هايلة، جاي في ال blanc يبري كما راكم تشوفوا، يرفد كمية الله يبارك لاباس بها. وتاني وشريت واحد اخر كلي باش يمشي لي قهوة وحليب، mais كنت حابة نلقى واحد صغير mais ما لقيتش، لقيت هذا الكبير وشريتهم في زوج كبار وخلاص. تاني هذا يدير 40,000، ماشي même modèle، هكذا باش نفرقوا بين قهوة وحليب. هامليك ماشي même modèle، واحد جاي هذاك فمو لتحت، واحد جاي للفوق، mais شابين وجايين في ال blanc، يعني يبريي، والزجاج تاعهم هايل، même كي شافتهم ماما عجبوها بزاف. هامليك. وتان باش نكمل ال service تاعي حبيت نشري كلي كيسان تاع قهوة حليب مع les sous-tasses تاعهم، راح نوريهم لكم، اكيد اكيد راح يعجبوكم كما انا عجبوني وهبلت عليهم، والسومه تاعهم معقولة يعني هايلة. هنايا هاوليك باش نكمل ال service تاعي كنت شريت هذا الكاس تاع الحليب قهوة حليب مع les sous-tasses تاعهم اللي vraiment عجبوني بزاف، هبلت عليهم كي شفتهم. جايين يتماشاو سوا سوا مع هذيك البقرة تاع الحليب والقهوة. هادو ما يديروا 90,000، يبيع بالواحد 15,000 الواحد، اللي تحب تشري يعني 4 2. انا شريت 6 طاحوا لي ب90,000. مع هذاك البقراج كي تشري واحد يطيح لك كلش 130,000. شوفوا شحال شابين هايلين. هنا حبيت برك نقرب لكم باش تشوفوا كيفاش جاو في السنيوه مع البقراج ديالهم، وشاركوني رايكم في التعليقات اذا عجبوكم هاد المشتريات ديالي، وقولوا لي شنو هالحاجه بزاف اللي عجبتكم، وقولوا لي رايكم اذا انتم تحبوا مثل هاد المشتريات ولا لا، ولا ما يعجبوكمش مثل هاد المشتريات. صراحة على بالكم بلي نقرا كامل تعليقاتكم ونرحب كامل بتعليقاتكم، ونشكر كل وحده تخلي لي تعليق في قناتي، نشكركم بزاف. وبالنسبة للعفايس ولا المشتريات تاع العيد، صراحة حنا كلي عندنا عفايس spécialement تاع العيد نجبدهم غير من العيد للعيد، يعني ما نضالوش نشرو حتى ونبذرو. وننصحكم خياتي اذا كانوا عندكم في الدار ولا تشوفوا فيديوهات بزاف مشترياتي، ننصحكم اشروا واش خصكم فقط، يعني ماشي كل خطره تعاودوا تشرو. حنايا كانوا عندنا هذوك تاع الشوا الرقاق، كي لقيت عنده الخشن اللي شريتهم فيهم كمية لا باس بها ويديروا 10,000. شريت ثاني هذاك الموس تاع المنشار 25,000، وهذوك ثاني شريتهم 7,000. شريت تاني هاد الباسينه تقدروا تقولوا ولا ال récipient spécialement تاع الشلاضه، هذا vraiment عجبني، يدير 20,000، هذا شريته من اودا. تاني شريت هاد السلة نديروها spécialement تاع الدواره parce que كبيرة، الحجم تاعها كبير. واش عجبني كيف فيها هاد الرجلين من تحت كيما راكم تشوفوا، وهاديه دير 20,000، 20,000 كما راكم تشوفوا. يعني واش فيها مليح هذوك الرجلين، يعني باش تقطر مليح. وصراحة حنا كانوا عندنا باسينات، mais كي لقيت هادوما جايين شوية كبار، على بالكم بلي نسحقوا بزاف الباسينات في العيد الكبير. الشكل تاعهم هايل، même جايين غامقين، و la couleur تاعهم عجبتني كما راكم تشوفوا. قال لي البلاستيك تاعهم ماشي معاود. اذا هادوما بالنسبة للمشتريات تاعي الخاصة بالاواني للعيد ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله يكونوا عجبوكم، نالوا رضاكم، خلوا لي رايكم تعليقاتكم، نرحب بهم كامل بصدري. نقول لكم نحبكم بزاف، صحة عيدكم مسبقا، مع السلامة. Olsan ruhunu alıp giden değil bir bu.